يا زوجة المصطفى في الفردوس الأعلى. يا عائشة الطهرى كنت لنا سندا. يا حبيبة المصطفى يا بنت عتيق الله. لا تنسينا يا أمة ذكرا عند رسول الله. يا سيدة في الجنة يا سعادة المجتبى. يا بكر رسول الله نرجو رضاك ونظرا. يا ربي بالمصطفى وعائشة الطهرى أجل لنا بنظرة نظرة يا أبا الزهراء. ذكرك